Bonjour, bienvenue à notre chaîne de vie technologie, معكم هند حجار. في هاد la vidéo غادي نشوفو une introduction à l'AFP. Sincèrement انا ماكش غادي ندير l'AFP كاع vu que j'ai pas le temps et chaque semaine نتكلم une vidéo باش comme ça تبقاو à jour et ما تنساونيش bien sûr. Mais dernièrement وصلوني بزاف ديال les messages en privé et des commentaires باش نشرح l'AFP. Ce qui fait غادي ندير la playlist ديالها كاملة ما حد باقي un peu de temps et comme ça تقدروا تستافدوا منها اكثر. Et كنقولها ديما نعاودها الا كان شي حاجه ما واضحاش بيان محتاجين شي حاجه vraiment je suis à votre disposition. Il suffit انكم تخليو un commentaire ou bien nous contacter في notre page. alors قبل ما نبداو ما ننساوش ديروا سبسكرايب وتضغطوا الجرس باش توصلوا الجديد تاعنا ودعمونا بلايك كوم سا غادي تشجعوني باش يكونوا بزاف ديال لي توتو ان شاء الله. فكيف قلت في هاد لا فيديو غادي تكون فيه جوست اون انتروداكسيون ما يكون عندنا فيه لا كود لا حتى شي حاجه باسكو لوبجيكتيف ديالي هو انكم تفهموا سي كوا لا اف بي en général. Alors, نبداو على بركة الله. فالAFP كتعني Active Server Pages. هي ماشي un langage de programmation, mais c'est un ensemble de technologies de programmation web créées par Microsoft. Ensuite, حنا تنستعملو هاد l'AFP هادي إما باش نكريو des sites web dynamiques, ou bien des applications web, ou bien des web services XML. وهاد la technologie هادي تتكون accessible grâce à l'installation ديال le serveur IIS اللي حنا تنسميوه DCS اللي تعني Internet Information Services. وما حدنا كندويو على هاد لو سيرفر هذا personnellement je trouve que c'est très important باش انكم تعرفوا le principe de fonctionnement ديال l'AFP avec هاد le serveur هذا parce que il vaut mieux تكونوا عارفين la logique comment ça marche يعني تكونوا عارفين c'est quoi l'AFP et tout ça parce que كنشوف بزاف ديال الناس كيخدموا l'AFP mais ما فاهمينش شنو كتعني vraiment OK donc انا غادي ندير une image و après غادي نشوفوها و غادي نشرحها لكم en détail باش نقدروا نفهموا هاد le fonctionnement. alors في هاد ليماج هادي كنلاحظوا بان هنا عندنا لو كوتي كليون وهنا عندنا لو كوتي سيرفر. فهاد لو سيرفر دو سي اس هذا كيتكون من ان runtime.net c'est un processus نقدروا نقولوا suite de différentes phases يعني des procédures. le rôle ديالو انه exécuter l'application et ensuite عندنا هاد JIT c'est-à-dire just in time c'est un compilateur et le rôle ديالو انه تيشد لو كود ديال لا باج و تيكومبيليه en binaire natif و تيستوكيه في la mémoire. OK ensuite عندنا كاع لي باج AFP كتكون عندهم ليكستنسيون AFPX. OK alors باش نفهموا هاد لو فونكسيونمون هذا par exemple انا تابيت l'URL d'une page يعني في النافيغاتور مثلا بغيت ناكسيدي لواحد لا باج AFP في النافيغاتور تنطابي l'URL ديالها. normalement une fois تنطابي شنو كيطرا تتصيفط une requête d'une page AFP من الكليون vers le serveur. يعني انا une fois تنطابي l'URL هذيك لا requête تenvoyer le serveur de CS bien sûr. OK ensuite هذيك لا requête تاناليزا و لو traitement ديالها ترانسفيرا vers هاد runtime هذا اللي قلنا c'est un processus créé pour l'exécution ديال l'application. هنا غادي يكون عندنا دو كا يا اما هذيك بلوتو هذيك لا باج اللي انا اكسيديت ليها يعني غتكون اول مره غادي ناكسيدي لها او بيان ديجا دخلت لها من قبل. اوكي يعني حنا في حالات الا كانت اول مره غادي ناكسيدي لديك لا باج نورمالمون غيكون داك لو كود ديال لا باج جامي اكزيكوتي. دونك في هاد لو كا هاد لو كومبيلاتور جيت تيشد هذاك لو كود ديال لا باج و تيكومبيليه en binaire natif و تيستوكيه في لا ميموار. ensuite تيشيل هاد لو رول ديال الرانتايم تيشد هذاك لو كود ou tu exécutais et comme ça tu renvoyais le serveur de CS. Et ensuite le serveur de CS tu renvoyais la réponse sous forme du code HTML strict vers l'utilisateur et le navigateur diana tu affichais le résultat sous forme du code HTML ou ماشي page ASP. اما في حالة الا كانت لا باج ديجا دخلت لها من قبل فهاد لو كا غادي يكون لو كود ديالها ديجا اكزيكوتا و ديجا تستوكا في لا ميموار سكيفي ما غتعاودش ليطاب من جديد. اون فوا لا روكيت تاناليزا وهداك لو تريتمون تيدير لي ترانسفير فير هاد الرانتايم تيلقى بان لا باج ديجا اكسيديت لها من قبل غير تيشارجي لو كود بينار ديالها دوبي لا كاش و تي اكزيكوتي هاد الرانتايم هذا و تي رونفويي فير هاد لو سيرفور و هاد لو سيرفور تي رونفويي لا ريبونس sous forme du code HTML strict vers l'utilisateur et comme ça le résultat تيتافيش
شاف النافيغاتور sous forme du code HTML. Donc j'espère que vous maintenant فهمتوا le principe parce que c'est très important. Ensuite في هاد l'ASP هادي فهي كتسهل عليا داك لو باساج ما بين الديفلوبمون كلاسيك اللي تنقصد به لي سابليكاسيون ويندوز باسكو هي كتعطيني واحد لا بوسيبيليتي انني نكري دي باج ويب كومبوزي دي ويدجات اللي هما سون دي زون دو كونترول سيميلار لي انترفاس ديال لي سابليكاسيون ويندوز habituel. هذا يعني بان لي سابليكاسيون ويب و لي سابليكاسيون ويندوز راه سون سيميلار من ناحيه لي انترفاس اوكي وحتى من ناحيه لو كود بيهاند باسكو ما كايناش واحد لا ديفيرونس اللي هي كبيره بزاف كل حاجه كيف كنقولوا عندها قوامها بيان سور لا يسبر يكون فيها دي ديفيرونس اخرين على لي سابليكاسيون ويندوز مي كيبقى ان الناس اللي فاهمين لي سابليكاسيون ويندوز فغادي يجيهم تري فاسيل انهم يفهموا لي سابليكاسيون ويب. هنا كنعطيكم واحد الكونسيل هو انكم ما تخلعوش يعني الحاجه الا درتوها في بالكم انها صعيبه راه ما غاديش توصلوا باسكو بزاف ديال الناس تجيهم لا اس بي صعيبه مي سي او كونترير. الوغ مانتينون غادي نمشيو نشوف كيفاش نكريو ان بروجي ويب. دونك غادي نمشيو ليديتور ديالنا اللي هو في ستوديو ابري غادي نديرو فايل نوفو بروجي. دونك سي فاسيل كنكريو ان نوفو بروجي بحال الشكل ديال لي سابليكاسيون ويندوز غير في لي سابليكاسيون ويندوز تنختارو ان نوفو بروجي ويندوز وهنا تنختارو ان نوفو بروجي ويب وتنختارو ASP.NET ويب ابليكيشن وهنا تنعطيو لو نون اللي بغينا ديال نوتر بروجي وتنديرو اوكي. فإن فوا تنكريو ان بروجي ويب فهو كيتافيش لنا بهذا الشكل هذا باغ ديفو تتكري لنا اون باج عندها ليكستونسيون ASP كيف قلنا سميتها ديفولت. هنا كنلقاو عندنا 3 ديال لي مود. عندنا لو مود اللي هو سورس اللي تيعطينا لاكسي لو كود سورس ديال لا باج كيف كتلاحظوا في هاد لا بروميير لين هذه كتسمى بلا ديريكتيف كتعطينا كلكو بارامتر باغ اكزومبل هنا عندنا في اللانجويج ديال لا باج غيكون عندنا هو سي شارب باسكو لا اس بي نقدر نبروغراميها اما بلونغاج سي شارب ou bien VB. ensuite le code behind غيكون عندنا هو لو نون د لا باج يعني default.aspx.cs puisque حنا خدامين بلونغاج سي شارب سي بور سولا عندنا سي اس اما الا كان VB غتكون عندنا هنا VB وهنا غتكون عندنا VB. وبالنسبه لهاد inheritance هذا فهنا تيكون عندنا لو نيم سبيس avec le nom de la classe liée la page ديالنا فهذا هو لو نيم سبيس et هذا هو le nom de la classe liée la page اللي هي default. دونك هذه هي لا ديريكتيف ديالنا بحال كيف قلنا الا كنا غادي نخدموا بلونغاج اللي هو VB يصيفي انني هنا ندير VB وهنايا غتكون عندي VB اوتوماتيكمون. ensuite هنا تيكون عندنا لو دوك تايب يعني سي لو ميم اكزاكتومون اللي تنشوفو في HTML يعني اللي تيديفيني لا فيرسون ديال HTML يوتيليزي وعندي لو دروا انني نبدلها اوكي. ensuite هنا عندنا دو كود HTML عادي اللي كتعرفوا. ensuite هنا عندنا لا بارتي ديزاين ففي هاد لا بارتي ديزاين تناجوتي دي كونترول من هاد التول بوكس. الوغ في هاد التول بوكس هادي عندنا دي كونترول ديال لا اس بي وعندنا دي كونترول ديال الكوتي كليون سون دي كونترول HTML يعني لي كونترول ديال لا اس بي فوالا هما هادو يعني تنشدهم وتنجليسيهم هنايا كيف ما بغيت. ensuite عندنا هنا دي كونترول ديال HTML هما هادو. بالنسبه لي كونترول ديال HTML تيت اكزيكوتاو في كوتي كليون اي لي كونترول ديال لا اس بي تيت اكزيكوتاو في كوتي سيرفر. باغ اكزومبل هنا جيت بغيت ندير بوطون نشدها غادي نجليسيها كوم سا. ensuite بغيت تشيك بوكس غادي نشدو غادي نجليسيه يعني هنا عندي لو دروا كيف ما كنخدموا في لي سابليكاسيون ويندوز حتى هنا غادي نخدم بلا ميم فاسون اوكي. دونك الا جيت باغ اكزومبل هاد البوطون بغيت نشوف لو كود سورس ديالها نسيليكسيونيها ابري تندير سورس وهنا تلقى لو كود سورس ديالها. يلا حتى هنا عندي ASP.NET عندنا هنا لايدي اللي هو لو نيم اوكي. هنا عندنا لو تكست يعني نقدر نبدل هذا لو تكست هذا باغ اكزومبل ندير افيشي يعني البوطون يكون لو نون ديال افيشي. وهنا كيف كتلاحظوا عندنا ران ات سيرفر هذاك يعني بان كاع لي كونترول اللي كيبداو بلا اس بي يعني لي كونترول تاع اس بي تيكزيكوتاو في كوتي سيرفر. الا رجعت لا بارتي ديزاين كنلقى بان لو تكست ديالها تبدل سي بون. وهنا عندنا سبليت c'est-à-dire fractionner يعني تنخدم en même temps le code source et la partie design. مثلا غادي نحيد هاد البوطون هادي اوتوماتيكمون لو كود سورس ديالها تيتحيد الا عاودت رديتها لو كود سورس ديالها غادي يرجع لي اوتوماتيكمون. فهنا غادي نشرح لكم واحد الحاجه باسكو طرحت عليا هاد لا كيسيون بزاف تيقول لك ان في الامتحان واش غنخدم بهاد لو كود سورس ولا بهاد لا بارتي ديزاين. نو في الامتحان اصلا ما يكونش عندك الوقت باش انك تخدم بلو كود سورس تبقى دير كود بار كود
impossible ما يكونش عندك الوقت. دونك انا تخدم بلا بارتي ديفاين تدي الفورمولير اللي انت باغي وابري تديفلوبيه كيف ما بغيتي باسكو انت لا اون فوا هنا تدير لو فورمولير راه تيجينيرا الكود ديالو اوتوماتيكمون دونك سي با لا بين باش نسدي لو كود او ليو باش تشد غير لي كونترول اللي بغيتي وتقدر فيهم هنا. يعني هاد لو كود سورس هذا غتحتاجو في حالة الا انت كنتي باغي دير دي موديفيكاسيون ولا اوبليجي عليك انك تموديفي فيه مي ابار تخدم بلا بارتي ديفاين اي ensuite باش تبروغرامي هاد لو فورمولير ديالك باغ اكزومبل هاد البوطون تندير عليه دبل كليك et ensuite on trouve le code behind et comme ça تنبروغراميه كيف ما بغيت. دونك هذا هو لو كود behind ديال لا باج. اما تمشي لو كونترول تندير عليه دبل كليك او بيان تنجي لا باج ديالي وتنحل هاد لونغلي هادي تلقى هنا عندنا ديفولت ديفاينر هذا تيكون جينيري اوتوماتيكمون وعندنا هاد ديفولت ifpx.cf هذا هو لو كونت behind تنكليكي عليه وابري تندخل لا باج وتنبروغراميها كيف ما بغيت. سي بون maintenant كتبقى حاجه وحده باغ اكزومبل هاد لا باج هادي الا بغيت نلونسيها يعني نافيشيها تندير كليك 3 اي تندير هنا فيو ان براوزر ولا تندير فيت ات ستارت بيج. الا درت هاد فيت ات ستارت بيج يعني كتكون هي لا باج اللي غتافيشي لي باغ ديفو يعني ميم في يكون عندي دوطخ باج و اكزيكوتي باج اخرى من غير هادي راه هادي هي اللي غطلع لي في الاول. اوكي وهنا عندنا فيو ان براوزر يعني الا بغيت نافيشيها في النافيغاتور كوم سا تنكزيكوتي وتنشوف الريزولتا اللي درت. دونك هادشي اللي كاين في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نبداو في الديتاي. دونك انا حاولت ندير لكم غير ان ديفينيسيون يعني واحد لانتروداكسيون لي جينيرال بالنسبه لهاد لانتروداكسيون كامله اللي درتو هاد لي ديفينيسيون انا جو في اسيي باش نقادم لكم في ان دوكيمون وورد كوم سا الا بغيتو تراجعوا ولا نسيتو على شي حاجه ترجعوا لو دوكيمون غادي تلقاوه في لا ديسكريبسيون ديالنا. الوغ نتلاقاو في لا فيديو الجاي. ا بيانتو.